هكا ماما جات، سمعت الصوت من هيها وجيت كنجري. هيا تحل الباب، تهز هكا عرق. نشوفوا امي راجعه من الخدمه، اول نهار ليها غتمشي من بوزنيقه للرباط، تمشي للخدمه وترجع. يلا ماما حلي حلي. امي ها هي خرجت، هازين خارج هازين. ها هي هاي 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 هاي. راك مشدوده في الكاميرا، مشدوده. سي هاي فايا تنعاون. شي حاجه ثقيله ماما. خلي ماشي دابا، هزي اللي قديتيه لي تنسالي ونهبط وقولي السلام. كيفاش مع من كنهضر المشاهدين؟ يا مشاهدين الاعزاء. هو تحيد دابا غنمشيو لبيتي.